رايكم كده بصراحه وسموا الله وتوكلوا على الله، رايكم يمنا جدا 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 اهم حاجه. حلو. حلو عجبك صح؟ اه تمام. جميل صح؟ لذيذ تمام. زي ما انتم شفتوا يا جماعه اهوت اراء المصريين كانت ايجابيه وعجبهم لبن الحمير بتاعنا. مش من حاجه ولا تتحرق. استطعم يا باشا براحتك، استطعم وبص يعني خد راحتك خالص. ايه اجيب لك تاني؟ اهو واحده كمان اهي، وعلى الاخر اشرب وبصب بامانه الله. ايه رايك؟ طعمه تحفه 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 تحفه. اهو يا جماعه زي ما انتم شفتم الناس شربت لبن الحمير وكانت مبسوطه منه وكانت فرحانه وبتقول عليه تحفه. يا ريت يا جماعه بما ان ده اغلى كل لبن ايه، بما ان ثواني بس اخلص اللقاء. كل لبن ايه، بما ان ده اغلى منتج. كل لبن ايه، لبن ايه، لبن ايه، لبن حمير.